تقدموا الاشتراكيه. في الاساس ديال البدايه ديال الربعينات كان الاسم ديالو الحزب الشيوعي المغربي، واللي بناوه مجموعه من اليهود الفرنسيين واليهود المغاربه اللي كانوا انذاك، وبناوه مجموعه من الناس ديال الفرنسيين مع المساهمه ديال مجموعه من الشيوعيين المغاربه اللي مازالين بعض منهم لحد الساعه. ابري غادي تحولنا الحزب هذا على اساس انه لقاو مجموعه من المشاكل هنا في المغرب، غيتحولنا لصيغه اخرى اللي هي حزب التحرر ولا الاشتراكيه. ابري غادي تجينا التسميه الجديده اللي هي حزب التقدم والاشتراكيه. اكيد تاريخيا هذا الحزب هذا كان عنده ارتباط مع هموم الشغيله على كافه المستويات، وكان عنده ارتباط مع هموم كافه الطبقات الكادحه والطبقات المهضومه الحقوق من داخل المجتمع. ولكن في اخر المطاف كنشوفوا ان هذا الحزب هذا خرج على السكه الصحيحه ديالو، وبدا كيدافع على اللوبيين ديال راس المال وعلى الناس اللي كيمصوا دماء وقود الجماهير الشعبيه. واخر المهازل وليست باخرها مشروع المرسوم القاضي بادماج خريجي القطاع الخاص في الوظيفه العموميه. ولكن انا الخطوه هذه ما خصنا نشوفوا لها من المنظور البسيط، ولكن خصنا نشوفوا لها من المنظور البعيد اللي كيهبط الضرب ديال المجانيه ديال قطاع الصحه، وجعل كذلك هذا القطاع هذا كعلبه اللي كتدخل الفلوس، والجعل ديالو يعني كايطابليسمون بريفي، باش ان الا حطيت ريال غنتسنى غدا نجبد منه 10 ريال. وهذا الشيء اللي راه واقع. الا مشينا في هذا الاتجاه هذا، هاد الناس هادو راه غادي يوصلوا للمستوى ديال يعطي الشرعيه للكلينيك، غتولي تلقى في ليفيل كلينيك بناني مستوصف بن جطو، تلقى شي حوايج من هنا حيت يتقلب على لي زوبيتو بيبليك، فبالاحرى غادي يحيدوا البلاكات وتلقاهم دايرين لهم شي حوايج اخرين علم الله التسميات ديالهم كيكونوا. اخر المطاف كما قلنا ان راه الهدف منهم راه باغي ينقصوا ديك لاصوم ديال الفلوس اللي كتعطي الدوله لي زوبيتو بيبليك، باش انهم غادي يستافدوا يرجعوا الشكاير ديالهم ويعطيو الشرعيه اللي تكون بريفي واللي كلينيك باش انه يخشفوا عليهم هذا العبء هذا. اخر المطاف كنقولوا لهذا الحزب هذا انه الا كان كيراهن على الانتخابات ديال شهر واحد، فاحنا كنوعدوا كاملين كطلبه ممرضين انه ما يكونش عندنا الشرف اننا نصوتوا على حزب كذاب بحال هذا، ان ما يكونش عندنا الشرف اننا نعطيو الصوت ديالنا لحزب بحال هذا. ومازال كاع على هذا الحزب هذا لا حزب العداله والتنميه كافه الاحزاب متفقين عليها ان احزاب رجعيه ومشات للخندق ديال الموازنه والاستسلام. ونقول لها ان الدور اللي ممكن نديروه هو يعني انك بسقوطك في المستنقع، وان راه ممكن ندفعوك غير واحد التبيعه بالرجل باش تزيد تهبط للمستنقع. تحيه عاليه لكل الطلبه والطالبات. حاليا نبقاو مجموعين على اساس غنوضحوا الصوره كنديروا شي ولي بسي اس، وغادي خصنا نزيدو نصمدو ونزيدو نصبروا على اساس المطالب ديالنا ما يمكنش تحقق بكل بساطه. تحيه عاليه للطلبه والطالبات.